انت كأي انسان كيتفرج في Gumball، واش عمرك سولتي راسك علاش عالم Gumball عامر بالشخصيات ماشي طبيعية وما فيهاش غرام د logique؟ بنانه كتهضر، سمكة عندها رجلين، قط ازرق كيتمشى. راه ماشي غير رسوم عاديين، راه كاين سر مخبي علينا. فعليها معاك المخفي، وفي هذا الفيديو غادي نعرفوا السر المخفي عليكم نتوما المشاهدين واللي ما بغاتش Cartoon Network تعرفوه. ولا ما نزيد نتفلسف عليكم، العالم ديال Elmore كامل غير تجربه علمية فاشله. دابا الكرتون ديال الطفولة اللي كبرنا معاه ملي كنا صغارين غير تجربه علميه؟ هاد الحقيقة غتصدمك، وغادي نزيد نبين لك باللي النظرية ديالي صحيحه. غير كمل حتى لاخر الفيديو وغتاكد راسك. اول شخصية هي داروين، حوته عندها رجلين. فين هو ال logique هنايا؟ اللي رسم داروين كان كيقرا ورا السبوره. هادشي كيبين لينا باللي التلاميذ ولا علماء صغار داروا تجارب جينية على حوته وخرج ليهم هاد المخلوق. ديك Banana Joe اللي كتهضر وكتمشى وعندها حياة احسن مني، واش يمكن حتى هي تكون في الحقيقه؟ لا، ما يمكنش. حتى هذوك العلماء كانوا كيديروا تجارب علمية على بنانه، ما عرف شنو كانوا كيتسناو، داروا شي خطا هو يخرج لينا هذا المخلوق. القصة الحقيقية ديال Gumball راه ماشي ضحك، راه كيخلع. راه العالم كامل مديور على الكذب والتجارب والاخطاء العلميه، و Gumball راه مجرد فأر تجارب كتسلى به ال système. وكانت هذه غير بداية، باقي نظريات اخطر واغرب. ما تنساوش ديروا like و subscribe، حيت الفيديو الجاي غادي نفتح فيه اسرار اخرى من كرتونات كنتو كتحسبوهم بريئين.